Pratiquement عندنا 4 ou 5 absences importantes، معناها في مراكز حساسه، في مراكز malgré ça là وموجودين ويلعبوا وكلهم عاقدين العزم. وعندي انا شخصيا عندي confiance كبيره، كيما الادارة عندها confiance كبيرة في الملاعبيه، كيما الجمهور عنده confiance كبيره، كيما انتوما. Bon، نحكي على الصحفيين المكشخين bien sûr، عنده confiance كبيرة في، يسامحوني اللي مكشخين، عنده confiance كبيرة في اللاعبين نتاعهم. Donc انا ما نحبش الخساره. معناها انتوما صغار، peut-être ممكن خلطت عليا quelques journalistes اللي موجودين هنا خلطوا عليا. ما نحبش الخساره، ما نحبش الخساره. انا لعبت 11 سنة في l'Espérance، 11 سنه، معناها pratiquement من 81 82 جيت l'Espérance، 93 93 مشيت للسعوديه، فيهم عام ونص مشيت فيه لالمانيا، وفيهم عام مريض بظهري ما لعبتش. معناها 11 سنة تنحي منهم عامين، لعبت 9 سنين في l'Espérance، 7 championnats، 3 coupes و coupe arabe، معناها 11 titres في 9 سنين. ما نحبش الخساره. مش انا ما نحبش، في l'Espérance، في l'ADN تاع l'Espérance يعلموك من الصغر الخسارة مش ممنوعه، ça fait partie du jeu، mais là tu es là pour gagner، تلعب باش تربح. ما تنجمش غدوه l'Espérance، quel que soit، مش الاهلي، نحكي على الاهلي، quel que soit l'adversaire نتاعنا باش نلعبوا معاه، باش نلعبوا باش نربح. On est là pour gagner. نلعبوا في رادس، نلعبوا امام جماهيرنا، نحاولوا باش نخرجوا نتيجة ايجابية malgré الشيء اللي كنت تدخل فيه.